والله أنا جاييك بي فكرة يا علي حتخلينا من أغنياء الحلة. الموضوع فيه قروش، وريني الفكرة. حنسرق بيت الريس طوبة. لا يا زلمة، ابعدني أنا من الموضوع ده. والله أنا سمعت بزول دخل بيته في العيد داير يعيد ما رجع تاني. يا أخي يكون بيت معاه يا زول. يا زول هو لسه ما لقوه لحد هسي. خلاص قول لسه أنا وافقت. القروش حنلقاه وين؟ أنا في الطابق الثاني في غرفة النوم، خدتيها جوا خزنة. يا انت عرفت الحاجات دي كلها كيف؟ ما يخصك يا زول، أنا عرفت كيف. أنا إحنا هسه دايرين زول عشان نفتح الخزنة. لا لا، سيب لنا الموضوع ده. والله أنا عارف لك زول مولود جوا خزنة، ده يجيب لك أي نوع من المفاتيح مهما كانت كيف. أو اسمه منو الزول ده؟ اسمه البرتغالة. برتغالة ليش يعني؟ عشان ما في حاجة في جسمه ما برتغالية. خلاص اضرب له. خلاص كويس. وليش شنو العدة اللي انت ماسكها دي؟ انا بعد العملية حامسكك ايفون. قول يا رب. والله انا بحبك شديد يا الريس. يحبني شنو يا زول؟ هسه ورا يقول الحلة كلها في راجل جاي يعيد لي وتاني ما طلع. خلاص الراجل داك وين؟ قتلته. ليش شنو قتلته؟ عشان انا في العيد قال لي يا زول الدنيا عيد، ليش شنو ما حلقت شعرك؟ اسكت له؟ لا لا، انت هاي معاك حق. هاي يا زلمه ما بغلط عديل. هاي هاي يا الريس. هسه انت سامح علي المرة دي بس. خلاص خلاص كويس، حسامحه. هذا هو. هسه يكون دايرني اكلمك عشان تسامحه. الو يا علي. وين يا برتغالة؟ تمام والله. افتح ال speaker. انت داير شنو؟ دايرينك في عملية. عملية شنو دي كمان؟ دايرين نسرق الريس طوبة. كمل. حاضر. الو برتغالة. انا معاك يا علي. المهم في خزنة فيها قروش في أوضة نومه، دايرينك تفتح علينا. خلاص انت عرفت الحاجات دي كلها كيف؟ خلاص يا شريط تسرق، هو بحبك حتى. يحب شنو زفت شنو يا زلمة؟ تدخل معانا العملية ولا لا؟ قول له حادخل. كويس كويس انا موافق. خلاص تعال بكرة الساعة 9 جنب البحر. كويس. مع السلامة. سلام. انت لا تعملوا شنو يا الريس؟ حاقتلهم. خلاص بس ما تعذبهم، بس ما تقتلهم عديل كده. ها يا زلمة انت ما يخصك، مالك؟ لو اشتركت معاهم انا حاقتلك انت كمان. انا من يدك دي ليدك دي يا الرئيس. هسه انت امشي ليم، امشي للعنوان والزمن اللي اداك ليم، واقول لي اي حاجه تسمعها. حاضر. يا اخي الاثنين دول جايين 200. قلت لهم اجي الساعة 9، هسه الساعة 11:30. الو وعزيز انتوا جايين 200؟ ها يا زلمه الساعة 6. 6 في عينك يا زلمه، هسه الساعة 11:30. وانا اقول ليش الساعة بتاعنا ما تتحرك؟ معلش يعني الساعة بتاعنا هي خربانة. يا زلمه انت قعدتوني هنا ساعتين ونص. معلش معلش، 5 دقايق وابقى قدامك. 5 دقايق وتبقى قدامي. كويس كويس. كأن نضرب للسجمان الثاني. الو وا برتقالة، انت ما جاي ولا شنو؟ لا مالك يا يا زلمه اصحى، انت لسه نايم؟ انت عارف هسه الساعة كم؟ حتكون كم يعني؟ 8:30؟ 8:30 في عينك. الساعة هسه 11:30. ها؟ معلش معلش، شكلي شالتني نومة. يا زلمه تعال هنا هسه. كويس كويس، دقيقتين وابقى قدامك. يا ريتني ما وافقت على العملية دي. وانا الرئيس علي. يا زلمه السيد تعرف قعدتوني هنا كم ساعة؟ معلش يا أخي، زمن شو الساعة بتاعتها خربانة. هات خلاص اترزع هنا لحد ما التاني يجي. وازر انت صدقت نفسك رئيس ولا شنو؟ يا زلمه ما في حياة تخوف زيزو. بجد؟ خلاص شنو هو الحياة خوف زيزو؟ والله انا حاور لكم الرئيس طوبة ويبوظ لكم العملية دي كلها. يلا قول كلماتك الأخيرة يا زيزو. استنى يا مجنون، انت هتعمل شنو؟ برتقالة. يا زلمه انت طلعت مجرم جد جد ولا شنو؟ لا لا يا زلمه، هاي كتب لك عمر جديد بفضل عمك برتقالة، يلا اشكره. هسه انت حذفت على الخزنة؟ حاقول لك لما تكبر. خليها خمسة من قدامي. حتنفذ العملية دي 200 يا علي. حاقول لك لما تكبر. يا زلمه انت هتقرينا حبابك يا علي، حط لي تاريخ. انا غلطان اصلا جيت لعيال زيكم. لا لا خلاص العملية بعد يومين. ليش شنو يومين؟ عشان الزلك حيكون مصيف مع اهله. وانت عرفت كيف؟ الواد داك هو قال لي. وانت منو قال لك؟ الواد الثاني. والواد الثاني منو قال له؟ الواد الثالث. خليني اخمن كده، الواد الرابع قال لي الواد الثالث. يلا انت عرفت كيف؟ والله جايبه انت ده يا علي، والله شكله ذكي بالجد. يا دي يا اخي قول لي هتعصب بسرعة. خلاص واحد من رجاله اسمه بوكسي. يعني في زول واعي يقول كلام زي دي؟ ما هو كان مسطول ما كان واعي. عشان كده الواد ده مفتري يا علي. خلاص انت في زول قال لك اهزر معاه؟ احسن لك ذاته عشان تتأدب كويس. ذاته انت ادبته يا برتغالة. احسن يا زول، انت صدقت نفسك ولا شنو؟ يا اخي اسكت اسوى كفتك. يا اخي ده عشان غدر بي بس، لكن لو راجل لراجل وش لوش حوريهم من زيزو. يا اخي انت زعاط يا اخي. اسكت يا زول. خلاص حاسكت. اها عجبك البهدله دي؟ كده هسه خليك من الود ده يا علي. هسه نحن حنيجي 200 وين؟ بعد يومين الساعة 8 بالليل نتجمع نحن الثلاثة في قهوة عم حيطة. طب ما كان عادي تقول لنا الكلام ده في التليفون، ليش تخلينا نيجي؟ دي ما فكرت فيها. خلاص امشي وتعال بعد يومين. يعني انت جايبني هنا ساي ولا شنو؟ ما انا ما فكرت في التليفون، اعمل لكم شنو؟ خلاص كويس، نتلاقى بعد يومين. الواد ده غدر بي بالمناسبة يا علي، لو ما كان غدر بي ناس كنت حمسح بيه الارض. ايوه انا عارف. ها عملت شنو؟ عملت المطلوب يا الرئيس. يعني عرفت المعلومات كلها؟ اي يا الرئيس، عرفت لك اي حاجة انت تعرفها. طبعا وريني الخطة بتاعتهم. هم حاجة بعد يومين الساعة 8 بالليل عشان عارفين انك انت مسافر. وهم عرفوا كيف؟ واحد من رجالك اسمه بوكسي والرام، لكن استنى هو كان مسطول. كويس. او انت هتعمل له شنو يا الرئيس؟ هقتله بس، لكن هو ما كان في وعي يا ريس، كان مسطول. عادي ما في مشكلة، اقتله برضه. وانت؟ انا من يدك دي ليدك دي يا ريس. بعد كده دايرك تبعد من الموضوع ده مرة واحد. لكن الاثنين ده لك تعمل لهم شنو؟ انت ما يخصك يا زول، انت عملت اللي عليك. خلاص يلا امرق منا. حاضر. هسه اول شيء انا حيتصرف في موضوع الواد بوكسي ده. ده تعمل له شنو؟ اتفرج براك. الو. الو يا الريس. كيف يا شخار، لقيت بوكسي؟ اي بوكسي لقيناه، اوديك له. اي اديني له. هو بوكسي الريس دايرك. لا بوكسي كيف؟ تمام الحمد لله يا ريس. ينفع تبعني برضو يا بوكسي؟ والله انا ما كنت في وعي يا ريس. خلاص حسامحك. الله يديك العافية يا ريس. يلا اديني شخار. امسك يا شخار، يا ريس دايرك. الو يا الريس. اسمع يا شخار، قول لي الواد دي احسن لك تاني ما تعمل الحركة دي، عشان لو عملت الرئيس حيزعل منك عديل وبعدين اقتله. حاضر يا ريس. قتلته؟ حصل يا ريس. قلت له ما يعملها تاني؟ لا يا ريس والله نسيت. انت غبي يا زول. معلش يا ريس والله ما قصدي. خلاص كويس اقفل. لا يا برتغالي انت ما جاي ولا شنو؟ نمشي وين يا زول؟ نمشي ننفذ العملية. انت نسيت ولا شنو؟ الرئيس عرف كل حاجة يا علي. قلت شنو؟ قلت لك الرئيس عرف كل حاجة يا علي، واحسن لكم هسه تجروا عشان هسه ناوي اشرحكم. تابعنا يا برتغالة. يا زلمة انا لا بعتكم ولا حاجة، الرئيس من اول يوم هو كان معي وسامعك، وهسه دار انه يصح من اخوك اجري عشان هو جاي عليكم هسه. لا اله الا الله. بس انت مالك مهجم، سمعت التليفون ولا شنو؟ لا عن وراك. انتوا الاثنين ده تسرقوا سيدكم. اجري يا علي، قاعد تجروا مني وين؟ There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time.